Calme, calme, calme. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خوتي، معكم لامين، mais ماشي وحده، معاه مستر ديكا ولا وليد. Très bien، مرحبا بكم في une nouvelle vidéo réaction. على كل حال، انا شغل حبيت ناخذ quelques vacances هكذايا من اليوتيوب، من الدار، من partout، ومانيش في البلاد، راني في تونس، في سوسه، في hôtel، l'hôtel. يا خويا يا خويا، بصح انا سمعت بلي عادل السويسي خرج كليب تاع هاك شوك 3.0، ما كلاني قلبي، الله غالب ما قدرتش. تسمى اليكم réaction على الكليب تاع هاك شوك 3.0 من قلب تونس، من قلب سوسه، من قلب l'hôtel، من chambre d'hôtel. Oui، اللي جديد في هاد la chaîne ما عليه غير ي abonner باش يشوف كاع التمهبيل تاعي ويلحقوا كاع الجديد ديالي من réaction وكل انواع les vidéos الاخرين. ضربوا طلة ثاني على la chaîne تاعو، ما تبخلوش ب abonner. Et sur ce، لازم نبداو directement نشوفوا ايه هضره الكليب. دوك انا سمعت الغنية و analysé تها وحللتها وقدامنا لهيك الكليب. دوكا يضرا يضرا يضرا، let's go. عادل السويسي. نحب نعرف l'image دي شو مكتوب فيها، juste ندير pause ون zoomer. عادل يا Help، album Help، album Help، امير مريان انتي الله يخرج قوه. نتمنى باللي راسكم يكون antisismique لهذا. صار عليك عادل. هاك شي هاك الزلزال في المريجتار، هاك الزلزال في المريجتار، جاك ديزينا في بوناطيرو، قالوا لي لاما من جبت ريجتك بورتو، خلاص جاز وقت التيرو، ماشي غير بلا بون اللي طيرو في الموطو تاني هكذا. قال لي بوليس كارنزيت نحرق البيروش، اموي زيد يسمع الكوميس سيريو، جاي تاستني خو انا ماشي عاقل، انا باد باد باد، كل ما تقاري تقول تشوف امسي لاما سخونة، فات فات فات، كينج في الطراب، هرب في التكنيك، قليل اللي عنده شك شك شك، لساني تقول يا دين بابو، جات البركة دير بيك بيك بيك، هرب هرب هرب، شد شد شد، تعرف راك حاب تولي صحيبي، jamais راح تشوف صرف من جيبي، بصح من لساني حمد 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 ربي ما لقانيش بيكي بيكي روش، مانيش الحلاني بصح عاصي، شوف قاعد فمو السياج، بيش مور بيش اي زماني، flow جاي عروبي في لابياج، فوق سيرفات نربي بكوستي، نفكر الميكرو في نهار ال mariage، داخ فيا النفس يا زلمة، راني سخون نزيدو. ماهوش حامل اليوتيوب، راني بولادي راهو ناقصة، من داك نزيد عليها خاطر هي جاية ناقصة، لساني راهو يشطح الصلصة، هاك الشوك الحلقة الثالثة، كلامي sauvage كيما الفايكينغ، راب تاعك طري كيما صانصة، الهضرة في التيرا شوف لا بركة، كي تجري تيكي تاكا تقول البورصة، كي تبان في الحومة نديرو لك كيما كينيدي، طا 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 في الكروسة، fuck everybody I'm the boss، مادامني حي jamais راح توصل، عندنا عليهم des bibliothèques، عندهم علينا des dossiers، رانا في ال futur ورانا في ال futur، يلحقوا بينا غير les mauvaises nouvelles، سهري نشوفو كيما إيزان بولت، وانا سي نكون مورسلي، ارى الميكرو بالعشيش نجي، عرفت من لافوا جاك دد، حب تكون من لاباركة القانون باين، ما كاش فينا اللي شادي الباب باز، هاك شايف البيت راني حاكمو لا لا لا، اي انا في الهربين وانتيا في الباب باز، اي ريح قدامي امسي jamais راح تبرد، اي ما نقراش في الجامعة mais نركب في الكوكوكوس، اي ماشي حبيت نكملها كالمك شي هات هات. بس يتبع ثاني be continued. Nice nice، ما كان لها نشقى بدنا ن analyser في les paroles، parce que دوك صراو في la réaction اللي فاتت، اللي مازال ما شافهاش غير يروح يشوفها. Mais دوكا ال music vidéo اول حاجة نبداو بها، شوف ما كنا نبداو نشكرو direct، من هذيك نبدا العفايس les négatifs فيها، وماشي بزاف عفايس. انا عندي par exemple العفسة تاع tourner في deux places، هذا ما كان tourner غير في deux places، كان قادر يزيد une troisième place stratégique اللي عندها علاقة بال lyrics، mais bon c'est pas trop grave، malgré que c'est une négativité pour moi في un clip تاع راب. مرسيدس تاع الاخر جاية فوتوكوبي كيما اللي قتلوا فيها ماركو. راك sûr؟ Et certain. مادام خونا وليد عنده عين ثاقبة و remarqua لنا بلي المرسيدس la même اللي قتلوا فيها معطوب الوناس، تسمى شره تاع يديروا با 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 كيما كينيدي، ومسيو كينيدي تاني مات في مرسيدس الطوموبيل تاعو. normalement مرسيدس، مانيش sûr. الشره تاع يديروا با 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 في الكروسه كيما كينيدي هي شره شغل double face، double شره. واللي يقول لك بلي رجال كامل اللي شغل les hommes وداروا الحق وحبوا يبينوا الحق من الباطل يقتلوهم ويسكتوهم ويغموهم، que ce soit واحد بال politique تاعو كيما كينيدي، ولا واحد بالموسيقى تاعو كيما حسني، ولا كيما معطوب الوناس، قاعد خلاص عليهم mal. ومن ورائها معنى خفي يقول ان النهاية تاعو قادرة تكون من هذاك ال genre لو كان يبدا يستعمل الموهبة تاعو في التخلاط هدايا politique ولا تخنتيش كيما هدايا. عميقة عميقه. le truc اللي عجبني بزاف هذا الكليب هذا كي réincarna ال punchline تاع fuck survêt نرابي بال costume، ولا نرابي بال costume fuck survêt، نسيت كيش جابها. réincarna في الكليب و tourna قريب كاع الكليب بال costume، معاه مايكروفون خارج في البرية وموراه البحر. اي هذه هي شرة قاسية جدا. هنا MC لاما واش حاب يقول لك؟ بلي انا ماشي بغل كيما كنتو تتصوروا، كيما كنتو تقولوا بلي MC لاما كيما بين لكم بلي وطنع خاطئ مافيا، من مافيا الجهة ما عنده والو. يقول لك بلي هو عنده في الراس ويمد لكم واش تحبوا ويقدر يحشيها لكاع الناس بالمقلوب كيما يحب. MC لاما ماشي عادل سويسي، je parle bien de MC لاما سخونه. كي لبس ال costume وزاد لهم النواظر شغل تحسبوا fusion بين عادل سويسي ومستر زوم. عادل سويسي بالموهبه وال créativité تاعو، مستر زوم بالذكاء تاعو، واش خلقوا MC لاما، بنادم who does not give a tiny fuck about anything وتانيك هارب في مخو، تسمى يخدم لك des punchs غير بالتحراش، تحسبهم تحراش وقت تحكي معاهم بصح من ورائهم معاني وخفايا عميقة بزاف. وذلك زدروا لك واحد العفسة هي الهربين اللي كانت موراه وهو بال costume يرابي قدامها. هي c'est vrai الهربين c'est symbole، واحد من les symboles تاع MC لاما سخونه، mais تانيك في هذوك les images دوك وين يكون يرابي بال costume وموراه الهربيله تاعو فيها المعنى تانيك اللي يقول باللي ماشي كاع صحاب شكاره باينين، وثانيك ماشي كاع اللي يبان لك مرنك عليه معناتها مرنك عليه، وماشي كاع اللي طايح لك خشين معناتها صح طايح خشين. وذلك قادر تحكر بنادم بالعين كيما شفتو عنده هربيله وحكرتو بالعين وما كاين والو، ويقدر هو من الداخل لابس costume وقاري عليك وفاهم عليك، وبالك تانيك هارب عليك بزاف، وبالك تانيك في ال futur راح يولي fort عليك بزاف ويولي مسؤول وانت ما كاين والو. وما نعرف صار سليني قمت to be continued، بالك يكملها في الالبوم تاع هاو راهو خارج، ولا بالك هاك شوط 3.1 ولا 4.0، كيش 4.0. ben c'est tout puisque c'était الكليب برك، شفت déjà الاغنية من قبل سامعها ودرت réaction عليها. شوفوا réaction كل شيء تلقاوه من هذه الجهة هذيك، كاين réaction تاع الاغنية هذيك، كاين بعض الاسرار اللي فرشتهم على هذا الزويزي وعلى حسب ال commentaire تاعو في الفيديو هذيك confirma لي. par exemple ما هو السر رقم 19، اللي حاب يعرف يضغط على الفيديو اللي راهي منها تخرج لك من. eh ben sur ce خوتي، غادي نقول لكم ضربوا وخبطوا وشحطوا le bouton abonner هذاك باش يلحقكم كاع جديد notifications، اضغطوا على ذاك زر الجرس الصغير اللي قدام ال bouton abonner مور ما تعبسوه. اذا جيت في هاد la chaîne مرحبا بك، اذا ماشي جديد في هاد la chaîne انت les hommes. eh ben sur ce ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. اذا عندك شافسه تضيفها لنا وليد، c'est now or never. الكليب شباب بزاف والله، sinon abonnez لي placement produit باش. شغل trop tard مديزاد y'en a marre، بليس فيا زاهي ويلهب في النار. كيفاش حبيت نديرها plaisir ياك مول الصح وكلاها الغبار، كلاها الغبار وكلاني القفار. نقلب الفيستا ونبدل الدار، نقلع على البار في الليل بلا فار، ما نديش صاحبي لا على مفار.